إخواني أخواتي السلام الله عليكم، مرحبا بكم في درس من دروس ديال الباوربوينت. بالنسبة هذا غيكون الدرس الأول اللي غادي يكون شاد واحد لابروديكسيون جينيرال على الباوربوينت الفرز ديالو كالتالي. أول حاجة غنقادو واحد لابروديكسيون جينيرال على الباوربوينت، غنشوفو شنو هما المستلزمات ولا الأدوات اللي خاصنا باش اللي الأكثر استعمالا اللي كنخدمو بهم. كذلك غادي نشوفو كنعرفو بأن الباوربوينت كيستعمل بزاف ديال الحوايج، منها كيفاش نقادو واحد لا بريزونطاسيون، كذلك كيستعمل في الجرافيك باش نقادو كذلك واحد السي في، كذلك باش نقادو بعض الرسوم المتحركة اللي غنشوفوهم من بعد. وفي الفان تاع الفيديو غنقول لكم على كيفاش تلقى واحد التومبليت موجوده، يعني واحد البريزونطاسيون موجوده، وتقدر انك دير موديفيكاسيون، يعني كتكون بواحد الديزاين اللي هو احترافي في جميع ديال المجالات اللي كيكونوا فابور. كاين تاع فابور وكاين تاع فلوس، ولكن حنا غنجيبو فري. دابا غنبداو على بركة الله. بالنسبة للباوربوينت راه بحال الوورد، بحال الاكسل، فيه لي زونغلي بحال هكاك، ولا لي زونغلي الخاصيات ديالها نفس الخاصية تقريبا. بالنسبة للتكست ما كنكليكيش دو فوا الباوربوينت وكتعطيني التكست، ولكن كنستعمل واحد لا كوموند اللي سميتها لا زون دو تكست، اللي هي هادي كاينه في دوك بلاص. كاينه هنايا باغ اكزومبل عندي تكست واحد، كاينه كذلك هنايا في لي فورم، ونفس سميتو تكست نفسها تقريبا هي نيت. كذلك بالنسبة لاطاي ديال ليكريتير والتيب ديال البوليس من سميتو، كذلك لي كولور هنا البرومي ماجيسكيل، نفس داكشي اللي كاين في الوورد كاين في الباوربوينت. بالنسبة للجرافيك ديزاين داكشي اللي كاين في الوورد كاين في الباوربوينت، داكشي شنا في الوورد هو في الباوربوينت بلا ما نبقاو نعاودو فيه. كذلك لانسيرسيون نفس لي فورم، كيفاش تقدر انك تقاد واحد بلاتفورم بحال هكا. انسيرسيون كذلك غادي نمشي كيفاش نقدر انني نجبد واحد الايماج. شوف باغ اكزومبل هاد الايماج كاين هنا، وكذلك هاد الفورم نقدر اننا نديرو فيه ايماج. كندير رومبليساج، كنمشي لرومبليساج ديال التكست، كندير فيشي كنجبد كذلك الايماج اللي بغيت. كتكون الطريقة ساهلة. دابا غادي نمشي لاغيار بلون ديال هذا سميتو، غندير لو بوطون دروات، غندير ميزون فورم. لاغيار بلون كيندير رومبليساج اونيك، هو عبارة عن واحد اللون اللي كيكون وحيد نقدرو نستعملوه. كنختار كذلك واحد لوطخ كولور كيما شفنا في الوورد، سوا كيكون لو كود RGB روج فيغ بلون، كندير لو كود ديال لو روج هنا كيعطيني اشن كولور بغيت، ولا كيكون واحد لو كولور ستوندار، ولا كاين عاوتاني واحد الخاصيه اللي كاينه كذلك في الوورد سميتها لا بي بي، يعني كنهز لا كولور اللي بغيت. مثلا نهز هاد لا كولور هذا ديال هاد الكولور هادي، ولا غادي نهز هاد لا كولور هذا ديال هاد اللون الاخضر صافي. وكاين كذلك رومبليساج افيك ان تكست سميتو، كندير الفيشي كنجبد لو تكست ليماج اللي بغيت، كندير انسيغي هنا كيعطيني لاغيار بلون ديال الايماج صافي. هنا الا بغيت ندير ابليكي بارتو كنابليكيها على جميع لي سلايد، ولا على جميع ديابوزيتيف اللي كاين هنايا. هاهي درنا ابليكي بارتو. مثلا الا بغيت ندير نوفيل ديابوزيتيف وغنديرها فيد، هاهي كتبان لي الابليكات هنا، غتعطيني هنا ديابوزيتيف وحده اخرى. دابا شفنا تقريبا هادو كامل شفناهم في الوورد، راه نفس سميتو الكرياسيون. هنا كيعطيني شي ديابوزيتيف اللي كتكون خاصة نقدر اننا نستعملوها. باغ اكزومبل نختار هادي، نختار هادي باش
هنا كدير التكست ديالك كتخدم كترجع كونترول زد من الأحسن نختارها بيرسوناليزي. هنا كاينة لا ترانزيسيون هي عبارة عن واحد الحركة ولا واحد الإفي اللي كتكون ما بين كل سلايد. مثلا هاد أكسيون شتي غندير هاد الدوزيام هادي غنديرها بحال هكا صافي. فاش كنقادها ندير بحال هكا نفس الطريقة نعاودو. هاهي هذا هو سميت الهدف ديالهم. ثم كاين كذلك الانيماسيون كنديرو مثلا بعض الحركات كنطبقوهم على لي تيكست او بيان ايماج او بيان سميتو. باغ اكزومبل بغيت هذه هي الاولى بغيتها تطلع اباغي دايره بحال هكا. هذه الا كنشوف هنا دي زيفي مثلا بغيتها بحال هكا هاهي. وهنا كاين كذلك بزاف ديال لي زيفي لي زوطخ افي. غنشوفو هاد اوطخ افي ديال لونطري كيفاش كيكونوا. هنا كذلك كاين عندي اجوت ان انيماسيون كاين هنايا صافي. هادي هنا كل انيماسيون بمثال كذلك باغ اكزومبل عندي هنا ديماغي كيقول لك حتى كنكليكي عاد تصايب. لا كاين عاوتاني حتى افيك لو بريسيدون يعني الا طلعت الصفحه الاولى غتطلع ليا التكست ديريكتومون ولا ابخي لو بريسيدون يعني حتى كطلع الصفحه غتطلع سميتو الاولى. كيفاش غنديرو دابا مثلا غنطبقو هنايا انا بغيت يطلع ليا التكست بغيت تطلع ليا ابخي ولا افيك لو بريسيدون تكست جوج بغيت تطلع ليا افيك ان كليك. شوفوا معايا هاهي التكست طلعت من بعد حتى كنكليكي على شي حاجه عاد كتطلع ليا التكست صافي. يعني نعاودو هنايا كذلك شوفوا هادي غندير واحد الافي من لي زيفي مثلا بحال هكا غير كمثال. هنا كاين عندي لا ديغي لا ديلاي مثلا جوج ديال الثواني بغيتها انا تعطل واحد شويه يعني تكون 6 ديال الثواني. نعاودو هنا كيقولك ابخي ما غاديش تكون غتكون ابخي لا بريسيدون يعني من بعد فاش طلع التكست غتطلع هادي. غندير بحال هكا هاهي طلعت التكست الاولى غندير له كليك باش طلع ليا التكست جوج ثم كتبعها هذيك اوتوماتيكمون ديال المده ديال 5 ديال الثواني صافي. اذا هادو هما الاساسيات ديال الباوربوينت. دابا غنشوفو كيفاش نقدروا نلقاو دي تمبليت اللي كيكونوا باغ اكزومبل موجودين. كنمشي لجوجل كندير فري تمبليت باوربوينت بي بي تي كمثال. من الأحسن نكتبوها باللغة الإنجليزية باش نلقاو المعطيات كاملة. داونلود فري باوربوينت تمبليت ديزاين غنديرها بحال هكا كليكو على الأولى. هاد الموقع فري باوربوينت تيري تمبليت تيري ديزاين دوت كوم. هنا عندي ال بي بي تي. بي بي تي هي ليكزامبونسيون ديال باوربوينت. هنا كنشوف لي كاتيجوري اللي عندي مثلا بغيت الدراسه كندير ايديوكاسيون education كيخرجوا لي لي كومبليت الخاصين بالتعليم. هما لي سلايد راه كيكونوا موجودين. مثلا شوفوا هذه اختاروها كتبان ليا مزيانه. الطريقه تاع التيليشارجمون راه كتكون سهله. هادو هما لا ستركتور شفتوا كيفاش دايره لا ستركتور كتكون مزيانه بزاف. كندير كليك هير تنوض ديال بي بي تي كومبليت كتبان ليا كتسجل هنايا هاهي من بعد كنفتحها باش تسالي كنفتحها كندير اكتيفي موديفيكاسيون
إذا هي هادي. ملي كيكون العنوان كنجي لهنا كنغير العنوان. مثلا كورس باوربوينت. يعني بدوك التقنيات اللي شفنا دابا من قبل في الفيديو نقدروا اننا نموديفيو اي سميتو. هنا كنكتب، هنا كنحيد هذا اللوغو هذا، كندير بحال هكا، كندير انسيرسيون، كنبدل اللوغو باغ اكزومبل الخاص بيا ولا الخاص بالمؤسسه بحال هكا. ها هو اللوغو باغ اكزومبل هكا كمثال نحطو هنايا ولا في اي بلاصه نقدر اننا نستعملو. هنا كذلك عندي لي دوزيام سلايد اللي كيكون هنا طابل دو ماتيير اللي تقدر تموديفيه، كيكونوا ساهلين. شنو كتموديفي؟ كتموديفي غير التكست. السلايد الا ما بغيتيهاش، مثلا ما بغيتش هادي، كدير بحال هكا، كاين هنا سوبريمي، هاي سوبريمي لا دير بوزيتيف، كديرها بحال هكا كتسوبريمي صافي. مثلا بغيتي هادي تطلع الفوق، كتكليكي عليها وكتطلع بحال هكا الفوق صافي. يعني الموديفيكاسيون راه كيكون عباره عن التكست، وهذه راه سوسون دي زيماج هانتوما شفتو، كاين عاد بزاف ديال لي زيماج. مثلا هذه عاوتاني بغيتها تطلع هنا الفوق، هي الاولى وكتموديفي فيها، كتكون بطريقه سهله. اذا كانت هذه هي نهايه الدرس ديالنا، نتمنى تكونوا استفدتوا. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.